هاد الفرنسيه اللي غادي نشوفوها في هاد الفيديو مهمه بزاف للناس اللي عايشين في فرنسا، غادي تساعدهم باش يندمجوا في المجتمع ويصيبوا الورقات ويشدوا الرونديفو في لا بريفكتور. اون كومونس. بابا شنو بغيت تقول؟ ما تنساوش تبركوا في اللايك وسبسكرايب وما تنساوش تدقوا على الجرس. واخا برافو. يلا خلينا نكمل. Je suis un étranger sans papier. Je suis un étranger sans papier. هي أنا أجنبي وما عنديش الورقات. أنا ماشي ولد البلاد، أنا أجنبي. ou bien هي كانت امرأة غادي تقول ولا بنت تقول je suis une étrangère sans papier، يعني أنا أجنبية وما عنديش الورقات. sans papier. Je souhaite renouveler mon titre de séjour. Je souhaite renouveler mon titre de séjour. بغيت نجدد نجدد بطاقة الإقامة ديالي. mon titre de séjour وهي بطاقة الإقامة. Le site de la préfecture est saturé. Le site de la préfecture est saturé. يعني موقع la préfecture مبلوكي. ساتوري وهي مبلوكي، وهذه مشكل تيعانيو منه بزاف الناس اللي ما عندهمش لي بابيي، تيبغيو يشدوا رونديفو في الانترنت وتلقاوه مبلوكي. با دو ديسپونيبيليتي. با دو ديسپونيبيليتي يعني الموقع بعض المرات تيعطيهم با دو ديسپونيبيليتي، يعني الخدمه ليست متوفره الان، يعني ما كاينش داك الموقع ما خدامش. با دو ديسپونيبيليتي. لو فيل داتونت. لو فيل داتونت وهو السيرفيس. Service, le fil d'attente. Je cherche un rendez-vous auprès de la préfecture de Haute-Garonne. Je cherche un rendez-vous auprès de la préfecture de Haute-Garonne. يعني أنا بغيت نشد rendez-vous في la préfecture ديال la Haute-Garonne. Les conditions pour prendre un rendez-vous. Les conditions pour prendre un rendez-vous. les conditions وهما الشروط باش تشد رونديفو. يعني في هذا الفيديو انا تنعطيك اللغه الفرنسيه المفتاحيه باش تعرف انت تهضر مع الناس يعني بغيتي تصيب الورقات تعرف كيفاش تشد انت رونديفو، تعرف كيفاش تجاوب مع الناس. les conditions pour prendre rendez-vous وهي الشروط باش تشد موعد. pour prendre rendez-vous باش تشد موعد. je réside en Haute-Garonne. Je suis titulaire d'un titre de séjour en cours de validité. Je réside يعني أنا ساكن، أنا مقيم في la Haute-Garonne. Je suis titulaire وعندي un titre de séjour وعندي بطاقة الإقامة en cours de validité، يعني عندي بطاقة الإقامة صالحة، يعني باقي ما وفاش الأجل ديالها. en cours de validité. J'ai complété le dossier de demande. J'ai complété le dossier de demande يعني كملت الملف ديال الطلب. مثلا الموظف في لا بريفكتور غيسولك كيقول لك واش كملتي لو دوسيي دو دوموند، تقول ليه وي جي كومبليتي لو دوسيي دو دوموند، يعني راه كملت الملف ديال الطلب. جي توت لي بيس ريكيز. كذلك يقدر يسولك تقول ليه وي جي توت لي بيس ريكيز، يعني هنا باش تعرف كيفاش انت تجاوب. جي توت لي بيس يعني عندي جميع لي بيس، يعني شنو نقولوا لهم بالدارجه الوثائق المطلوبه. لي بيس ريكيز. ريكيز وهي المطلوبه، عندي جميع الوثائق المطلوبه. جي توت لي بيس ريكيز. جي ريسيي ultérieurement. مثلا بعد ما تدخل لهذا الموقع ديال لا بريفكتور وما تيشدلكش غادي تقول جي ريسيي ultérieurement، يعني انا عاودت نطلب لا دوموند ديال رونديفو، عاودت طلبتها يعني مره اخرى. J'ai déposé une demande de titre de séjour. J'ai déposé une demande de titre de séjour يعني انا حطيت واحد الطلب ديال بطاقه الاقامه باش ناخذ بطاقه الاقامه. J'ai déposé هي حطيت. Ils ne peuvent pas m'embaucher يعني راه ما تيبغوش يخدموني، يا ما كانوش عندي الورقات راه حتى واحد ما تيبغي يخدمني. J'ai décroché un rendez-vous. J'ai décroché un rendez-vous يعني شديت rendez-vous. شديت هي j'ai décroché.
Je vis avec un titre de séjour. Je vis avec un titre de séjour. يعني أنا تنعيش فقط ببطاقة الإقامة. Je demande ma régularisation. Je demande ma régularisation. أنا بغيت نسوي الوضعية ديالي. بغيت نقد الوضعية ديالي. بغيت ندير الوريقات. Je dois rassembler le maximum des justificatifs qui prouvent ma présence sur le sol français. يعني هذا هو الفرنسي اللي تحتاجوها الناس اللي تيبغيو يصيبوا الوريقات. يعني je dois rassembler يعني انا تنجمع je dois rassembler خاصني نجمع le maximum des justificatifs. يعني خاصني نجمع الاوراق ديالي الثبوتيه اللي تثبت كي بروف اللي تثبت بانني كنت هنا في فرنسا. مثلا الوريقات باش كاري الضو، مثلا الوريقات باش يعني شي حاجه ديال لا سكولاريتي ديال الوليد ديالك ولا البنيته ديالك. يعني هادو كلهم تيتسموا لي جوستيفيكاتيف او يعني اوراق ثبوتيه تثبت بانك كنتي مثلا من سنه 2016 كنتي في فرنسا. تيتسموا لي جوستيفيكاتيف يعني الاوراق الثبوتيه كي بروف اللي تثبت ta présence sur le sol français. J'ai un récépissé pour circuler. دابا ملي تدفع داك الوريقات في لا بريفكتور تعطوك ان ريسيبيسي باش عاد واش يقبلوا ليك ولا ما يقبلوش، وتعطوك بعدا ان ريسيبيسي واحد الوصل باش تقدر انت تسيركولي وتقدر تكون. جي ان ريسيبيسي بور سيركولي يعني عندي واحد الوصل باش نسيركولي. Je peux circuler en toute légalité. Je peux circuler en toute légalité يعني نقدر نسيركولي قانونيا ما نتخبى لا من البوليس لا والو. Je peux circuler en toute légalité. La préfecture m'a accordé un titre de séjour. يعني la préfecture عطاتني titre de séjour. J'ai renouvelé mon titre de séjour. يعني جددت بطاقة الإقامة. جددت mon titre de séjour. Le motif de la demande وهو سبب الطلب. دابا ملي تبغي تقدم مثلا الفيزا تيقولوا لك لو موتيف دو لا دوموند، سبب الطلب ديال الفيزا. لا دوموند دو فيزا وهو طلب ديال الفيزا. Nous voulons vivre ensemble à Paris. بغينا نسكنوا مجموعين في باريس. مثلا هذه ملي تكون شي ريغروبمون في اطار ديال لو ريغروبمون فاميليال تيقدروا يسولوك انت تقول لهم nous voulons vivre ensemble à Paris. بغينا نعيشوا مجموعين في باريس. J'ai demandé un visa touristique. طلبت فيزا ديال السياحة. Un dossier complet. dossier complet وهو ملف كامل. إذا كان ما كاملش تنقولوا un dossier non complet. إذا قالوا لك مثلا مشيتي لشي إدارة فرنسية وقالوا لك un dossier كتبوا لك ان كومبلي يعني تتفهم بان الدوسيي ديالك ناقصو شي حاجة، ناقصو شي ورقة ولا شي حاجة. ان ريغروبمون فاميليال كما تنقولوا هو التجمع العائلي. J'ai redéposé un dossier complet. Redéposé يعني عاودت دفعت الملف كاملا. J'ai redéposé un dossier complet. J'ai récupéré mon passeport. يعني شديت الباسبور ديالي او رجعت الباسبور ديالي. Le type de visa يعني كاين بزاف ديال الانواع ديال الفيزا ياك. لو تيب دو فيزا وهو النوعيه ديال الفيزا. لو فيزا دافير فيزا من اجل العمل، بغيتي دير شي تستورد شي حاجه، بغيتي دير هادشي ديال التجاره تسمى لو فيزا دافير. لو فيزا توريستيك فيزا ديال السياحه. لو فيزا ان فو دان مارياج. لو فيزا ان فو دو مارياج ان فو لو فيزا ان فو دان مارياج فيزا ديال الزواج. لي بابيي دوموندي الاوراق اللي طالبين. لي جوستيفيكاتيف وهما الحجاج. لي جوستيفيكاتيف الحجاج ولا نقولوا الحجوج. une attestation d'hébergement وهي شهادة الإقامة. une attestation d'hébergement. لي بولتان دو سالير هادي تيطلبوها لك مثلا في لومباساد تيقول لك بغينا شهادة الأجرة. une photocopie du passeport نسخة من الباسبور. la pièce d'identité وهي la carte nationale بطاقة الهوية. la pièce d'identité. une attestation bancaire شهادة البنكية. il a fait une demande de visa pour aller y travailler.
il a fait une demande de visa pour aller y travailler. تقدم بطلب ديال الفيزا باش يمشي يخدم. لي ديمارش هذه مهمه هذه الكلمه هذه. لي ديمارش وهي بحيث نقولوا بالدارجه ديالنا طلعوا الهبوط الجرا سير واجي التحركات من لهنا لهنا. يعني باش تصيب مثلا واحد الورقه باسبور الورقات ديال الاقامه او شي حاجه كاين لي ديمارش. يعني تمشي من هاد الادارات تمشي تدوموندي على لي زيكستري دو نيسونس تصاور الباسبور هادو كلهم باش تجمع هاد الورقات وهادشي تيتسمى طلعوا الهبوط. تمشي الادارات تمشي هنا يعني التحركات من لهنا لهنا هما لي ديمارش بالعربيه تنقولوا المساعي. لي دوموند دو فيزا طلبات الفيزا. On m'a demandé de justifier mon identité. On m'a demandé de justifier mon identité. طلبوا مني انني ندلي بشي ورقه ثبوتيه ديال الهويه ديالي. On m'a demandé si j'étais propriétaire ou locataire. On m'a demandé si j'étais propriétaire ou locataire. هذه تتقال في هادشي ديال ملي تجي تاخذ الفيزا تيقول لك واش انت مالك يعني عندك الدار ديالك ولا انت غير كاري. لو بروبريتير هو مالك ديال شي ان بيان ولوكاتير هو كاري. جو سوي سالاريي انا اجير وهي ان سالاريي. Nous sommes allés à l'ambassade. مشينا السفارة. Nous sommes allés à l'ambassade. J'ai payé l'assurance voyage et les timbres. يعني خلصت واجبات ديال التأمين ديال السفر وخلصت كذلك التنبرات. لو ليان فاميليال معلومات تيطلبوا منك بغيتي تمشي مثلا فرنسا تيقولوا لك شنو هو لو ليان فاميليال داك السيد اللي بغيتي تمشي عنده شنو هي الرابطه العائليه اللي تجمعك معاه. بحيث نقولوا بالدارجه اش كيجيك هي لو ليان فاميليال. اش كيجيك واش تيجيك شي حاجه ولا غير ريحه الشحمه في الشاقور. لي بيس كومبليمونتير. لي بيس كومبليمونتير ملي تسمع هادي تتعرف بان راه كاين واحد الورق زايدين يعني زايده شي ورق زايده خصك تزيدها عاوتاني. لو ريفو دو فيزا وهو الرفض ديال الفيزا. J'ai obtenu un visa Schengen. يعني هي خديت فيزا شنغن.